سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم راح نديرو كيف المحاجب بالبصل والطوماطيش كيما مداري واحد يخدمهم. انا زدت لهم برك فيونداشي شويه تاع الدانت، يعني البدنا هكذا سولمو حبيت نزيد. واش نقول لكم، نروحوا للمقادير. هنا عندنا 3 كيلات سميد رطب، وهنا كيلة فرينه بيان سور الماء الملح قسم غرفه كبيره ونص هكذا. دوكا نروحوا لطريقه التحضير. هاي ليك دوك حنا واش راح نديرو الملح. سمحوني باش نقول لكم، انا بيان سور خص العسل ما قلته لكمش، انا ندير مغرفه صغيره تاع عسل باش تعطي اللون. فوالا درت الملح. دوكا نبداو نخلطو بالعقل هكذا، نخلطو كلش بعضو باش ندخلو الماء. فوالا دوكا حنا بالعقل ندخلو الماء ما يهمش يكون بارد. دوكا كيما هاد العجينه انا راح نلمها ونخليها في ساشي تروبوزي باش تنطلق، ونزيدو نعجنوها في البيتخا. يعني اللي ما عندوش البيتخا يقدر يعجنها في يدو. انا نزيد الماء. ماما اعطيني الفرن. فوالا دوكا حنا نكملو كما قلت لكم باش نخوض الماء بارد حتى تتلم العجينه ديالنا. هاي ليك العجينه كما قلت لكم بعد ما لبيناها، شوفوا كيفاش ولات. هاي ليك دوكا انايا نحطها في ان ساشي نيلون يكون بروبر بيان سور. خلوها نص ساعه ساعتين، حبيتو صباح حتى العشيه قد ما تنطلق مليح، ونخلوها تروبوزي ومن بعد نعاودو نولو باش نكملو الطريقه ديالنا. هنا نروحو للبصل والطوماطيش تاع اللي نديروه داخل المحاجب. هنا عندنا حبه بصل كبيره مقطعه بهذا الشكل. هنا عندنا كمون، هنا عندنا كركم، هنا عندنا زيت بيان سور، هنا عندنا شويه حشيش شويه نعناع، هنا عندنا حبه طوماطيش كبيره سكرفشتها ودرت لها شويه عكري شويه سكر، ومغرفه كبيره طماطم مصبره. هنا شويه ملح، وهنا شويه فيونداشي تاع الدانت. نروحوا لطريقه التحضير. فوالا بعد ما سخن الزيت نحطوا البصل ديالنا. بون انا طفيتلو سخن بزاف. بون نديرو البصل هكا
ونخلو البصل تاعنا يتقلى. انا بالعاني درتو كبير. دوك انا يتقلى مليح البصل ندخل عليه طوماطيش. هاوليك بعد ما تقلى البصل تاعنا دوكا حنايا ودبال نديرو الطماطم اللي قلت لكم فيها كلش. ديروا شويه سكر على لاسيديتي بيان سور. بون ندخلوها الطوماطيش هادي تزيد تطلق للماء، البصل يطلق للماء والطوماطيش يوسي. دونك حنا نخلطو هنايا كلش. حنا واش راح نزيدو دوكا نديرو شويه حشيش ونعناع اللي قلت لكم عليه، ماشي بزاف، جوست بوغ البدله هذا ما كان هكذا. دوكا نبداو نديرو لي زيبيس تاعنا. لي زيبيس تاعنا نديرو الملح، ما نكتروش باسكو الطوماطيش قلت لكم درت فيها الملح. فوالا دوكا حنا نديرو الكمون. الكمون نكترو باسكو بنين يبنن البصل والطوماطيش تاعنا. بيان سور الكركم تاني يعني جد نافع، يعني مليح للصحه الكركم. هذا مكان. دوكا حنا نخلطو كلش ونخلو كلش يتقلى هكذا كيما راح. ومام الماء ما يلزمش نكترو باسكو حنا ما نسحقوش البصل والطوماطيش تاعنا فيها الماء بزاف، لازم جوج يعني لازم تكون ناشفه. فوالا فوالا نخلو كلشي يدبل هكذا في عقلو. نزيدو قليل يعني قليل من الماء ماشي بزاف. قلت لكم باسكو الطوماطيش تطلق للماء والبصل يطلق للماء. نخلو كلش هكذايا. فوالا نخلطو. فوالا نخلطو كلش هكذا باش ومن بعد مع الاخر نرمو الفيونداشي تاع الدانت ديالنا. دوك حنا نخلو هكذا طماطم بصل وطوماطيش يطيب مليح ويطيب كلش مليح. البصل والطوماطيش وهذوك لي زيبيس يدخلوا هذوك التوابل يدخلوا كاع في البصل والطوماطيش وتنظف المرقه ما تقعدش هكذا. يسوفي برك يعني ينشف البصل والطوماطيش نعاودو نولو باش نديرو هذاك الفيونداجي. لازم نسحقوا البصل والطوماطيش تاعنا ناشف ما فيهش الماء باش في المحاجب ما يخرجولناش هكذا. دوكا نروح نشوف العجينه ديالي. هاي ليك العجينه ديالي راني نحيت الصاشيات هذوك. شوفوا كيفاش ولات. تحصلوا على هاد العجينه. دوك حنا واش راح نديرو راح نحطوها داخل لو بيتران باش تكمل تنعجن ملاح. لي ما عندوش لو بيتران لازم الماء ويقعد يعجن حتى يتحصل على القوام تاع المعارك ديالنا. لازم تجي شويه العجينه متلوقه شويه. ومعاك يدخلوها في الزيت عجيجات تخلوهم في الزيت هكذاك. حبيبات تاع المعركه المحاجبه تاع المحاجب هذوك لي بول تاع المحاجب كي تخلوهم داخل السنيوه بالزيت لازم تاني تزيدوا يطلقوا روحهم. دونك حنا واش راح نديرو دوك حنا نديروها في لو بيتران زيت الدور ونزيدوا شويه الماء ونوريكم كيفاش. هاي لك البنات شوفوا العجينه اللي حطيتها داخل لو بيتران. دوك ما علينا غير نحبط لو بيتران ديالي ونخلوها تنعجن ونوري لكم المشعل لازم. هاوليك دوك انا ندير شويه ماء. فوالا هكذايا. وما يلزمش تزيروا على لو بيتران ديالكم ديروه بروميي فوليوم هكذايا وخلوها تتخلط بالعقل هكذايا. دوك راني درت شويه ماء وانتوما ما روحوا بالعقل سمحوا لي راهو يطاير. دوك الماء روحوا بالعقل. هاد الماء اللي درناه هاد شويه تاع الماء اللي درناه نخلوه ومن بعد نشوفوا كيفاش. هاي لك العجينه ديالنا. شوفوا راهي شوفوا ما تتقطعش. تقدروا هاي ليك ما تتقطعش. لازم تحصلوا على عجينه ما تتقطعش يعني تجعدوها نورمال. وجيت حنقول لكم الكاس تاع 200 ملل تاع الماء جانا موان دو دوا يعني موان دو دوا تاع الماء.
هذه هي، وعلى حساب الدقيق ديالكم والفرينه هكذا خياتي. دونك حنا دوكا واش راح نديرو، نشكلوهم دي بول. دوك نوريلكم في الزيت ونخلوهم تاني تيروبوزي او ميم طون. البصل والطوماطيش تاعنا راهو يطيب. شوفوا البنات، دوك حنا خدينا الزيت، نديرو شويه زيت في يدنا. هذه ديجا درنا لها. شوفوا النبولات، يعني كي تشوفوا النبولات هكذا عرفوا العجينه ديالكم مليحه. دوك انا نشكل دي بول هكذا. ديجا هذه انطلقت، شوفوا نبداو ينطلقوا. انا درت زوج. فوالا هكذا. ديروا لها شويه زيت هكذا ونحطوها. دوك انا نكمل كاع العجينه بنفس الطريقه حتى نكمل العجين ديالي هذا. نكمل العجين كما قلت لكم. هاوليك النبولات اللي قلت لكم عليهم راهم يترتقوا وحدهم، يعني لا بروف كو العجينه ديالنا ناجحه. دوك انا نكمل هكذايا، نكمل كاع لي بول هادوما تاع العجينه. كي نكملهم نغطوهم بابي فيلم. هادوك العجينات الصغار نغطوهم بابي فيلم ونخليهم يروبوزيو تاني واحد نص ساعه ولا ساعه. يعني نتوما وقتاش راح ديروا المحاجب ديالكم توجدوهم. ودوك نروحوا للمرقه ديالنا. هايليك البصل والطوماطيش كيما قلت لكم خلاص طابت، وزدناها كيما شفتوا هذاك الفيونداشي. هاو طاب الفيونداشي تاعنا كاع. دوك حنا نحوها لافاغس في طبسي ونخلوها تبرد باش من بعد نعمروا المحاجب ديالنا. هام لك خياتي اني درت لهم كاع بابي فيلم الفوقه باش يتلقوا روحهم عفوا، باش ويساعدونا باش نحلوهم ونطيبوهم فوق المري. هاي ليك دوك انا شوفوا خديت هذا كيفاش يقولوا قصعه كبيره. نديروا الزيت من الفوق هكذا. هذه تاني نزيدو نديروا لها الزيت. خدينا اون بول فوالا ونحلو هكذا. نبداو نحلو غير بالراحه الايادي حتى توصل. تشوفوا فوالا دوك انايا هكذا نحبط حتى من تحت نجبد. لازم المعارف تجبدوهم باش الطرف ما يجوش خشان. مامي لا تقطعت لكم شويه معليش ما تهمش شي حاجه. فوالا زيد نجبد منها نديرو هكذا الزيت في الوسط. فوالا دوكا نجبدو هذه اللحمه نزيدو نحلو باش ما يكونش الخشن. فوالا دوكا نديرو لافاغس. فوالا قلت لكم لافاغس لازم تجي ناشفه هكذا. فوالا نزيدو نجبدو هاد الكوتي نحطوه هنا، وهذا نجبدوه نحطوه من الفوق. هنا حلو ما تخافوش. وهذا زيدو تجبدوه حطوه هكا. فوالا نقعدو نحلو العركه تاعنا. لي كوتي الجوانب بالزيت الى هربوا لكم. فوالا تحصلوا على بريه. نزيدو نديرو فوقها الزيت باسكو تحب الزيت. شوفوا هي تتنفخ. قد ما تروبوزي العجينه تجي مليحه. شوفوا تحصلنا على بريه. هاي الله. دوك حنا نروحوا للطاجين تاعنا، نروحوا للمري ديالنا اللي كنا سخناه، نرمو شويه زيت من الفوق. دوك نوريلكم. هاوليك دوك حنا واش راح نديرو، نرمو شويه زيت هكذا ونحطو المحجوبه ديالنا. هايليك نزيدو نرمو شويه زيت عليها
باش تجي بنينه في البنه. دوك هنايا ما نبقاش عليها غير باش تشوفوا المحجوبه كاع. هاي ليك دوك انا ما نبقاش عليها غير نشوفها بدات تشد شويه روحها من تحت ندوروها يا اخي. هاي ليك دوك حنا ندوروها، ناخذوا هذه نشوفوا من تحت وندوروها. فوالا دوك هكذا ندوروها ونخلوها زيت. هذا بيا تشوفوا كلش. دوك حنا ندوروها نديروا شويه زيت من الفوق وما نبطاوش عليها باش تتنفخ. لاستيس انه ما تبطاوش عليها، لازم غير تشد روحها تبداو تقلبوا حتى تتنفخ. هاي بدات تتنفخ هكذا شوفوا. دوك انا نزيد نقلبها. ها قلت لكم حتى تتنفخ، يعني هي غير تتنفخ شويه ماشي لازم تطلع كامل، تتنفخ شويه يعني صافا. عرفوا بلي المحاجب ديالكم ناجحين. فوالا نزيدو ندورو باش يكون هنالك احمرار. كتشوفوا كشي تتنفخ. ها شويه زيت معاكم غير ترموا الزيت فوقها هي تتنفخ كتر. فهمتوا؟ هذه هي تدبيره. هنا زيت هنا. دوك هما غير يقعدوا يبردوا شويه ينطلقوا المحاجب. شتو هذاك العسل اللي قلت لكم هو اللي يعطي الاحمرار ولا شويه سكر. دوك انا نكمل هاد المحجوبه هذه ونعاودو نديرو واحده اخرى. شوفوا البنات هذه المعارك راني درتها، شوفوا كيفاش تنفخت. ها المعارك ديروا برك الزيت، المعارك يحبوا الزيت. ها شوفوا كيفاش تنفخت والله غير ما شاء الله، رقيقه حشيشه والله. دوكا هكذا حتى تحمر ندوروها حتى تحمر. شوفوا هاي ليك هذه باغ اكزومبل المعارك. هاهم البنات شوفوا المحاجب ديالنا خرجوا ما شاء الله، ما عندي ما نقولكم. شوفوا خفاف ريشه. سيو الوصفه وعينيكم غمضين جربوها على بالي بلي تنجحوا فيها. وانا اكومبانيتهم مع درت بيهم شخشوخه ودرت بيهم معارك. شوفوا خرجوا ما شاء الله المعارك. مام المحاجب شوفوا خرجت كبيره شابه. الورق المحجوبه تاعنا خرجت هايله. واش نقولكم خياتي، سيو الوصفه وعينيكم غمضين جربوها وابونيو معايا باش يوصلكم المزيد تاع الوصفات. شكرا.